Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Univers plus de la physique et la chimie de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui nous avons la page 24 intitulée solide de forme géométrique simple. Donc on va calculer le volume d'un solide géométrique simple. Donc الحصة اللي فاتت qu'est-ce que nous avons vu? Nous avons vu comment déterminer le volume d'un solide quelconque. Donc on le met dans l'éprouvette et on calcule la différence des les deux volumes. C'est ce que nous précédemment. D'abord, on va utiliser les dimensions. Donc غادي نطبقوا شويه ديال الماتhéمatiques, شويه ديال الرياضيات. Donc pour calculer le volume de quelques formes géométriques اللي كنسميوهم اشكال منتظمه réguliers. Ce sont des formes réguliers. مثلا le cube, le parallélépipède, donc le cylindre, la sphère, etc. Donc je pose le problème. شنو هو المشكل اليوم? Quelle est la formule mathématique doit-on appliquer pour calculer le volume d'un solide de forme géométrique simple? إذن شنو هي العلاقة الرياضية أو الصيغة الرياضية اللي غادي تساعدنا باش نحسبوا الفوليوم نتاع واحد لا فورم جيومتريك، واحد الشكل هندسي بسيط، ما خصوش يكون شكل معقد. مثلا لو كوب. دونك بالنسبة لو كوب شنو هي العلاقة اللي غادي نستعملو؟ دونك بالنسبة لو كوب مثلا غناخدو حنا لو كوب. بالنسبة لو كوب دونك كنضربو لو كوتي فوا لو كوتي فوا لو كوتي، c'est-à-dire لو كوتي على puissance 3. بالنسبة مثلا لو سيلندر، donc cylindre, comment calculer le volume d'un cylindre? Donc بالنسبة لو cylindre كنضربو P fois R au carré fois la hauteur ديال السيلندر etc. donc كل شكل هندسي، كل فورمول، كل فورم جيومتريك عندها لا ميثود ديالها. هادشي اللي غادي نشوفو. j'analyse un document volume de quelques solides réguliers. donc لاحظتوا حنا كنتكلموا على لي فوليوم ديال لي سوليد ريغوليي اللي معروفين، اللي قريناهم في الرياضيات، اللي كنعرفوا نحسبوا لي فوليوم نتاعهم. donc le document ci-dessous donne des indications pour 4 formes géométriques différentes. هنايا عطاونا 4 ديال الاشكال الهندسيه فضائيه اللي نقدروا نحسبوا لو فوليوم نتاعها. دونك عندنا لو كوب. دونك باش نحسبوا لو فوليوم نتاع لو كوب خصنا فقط نكونوا كنعرفوا لو كوتي نتاعو، الحرف. دونك الا عرفنا الحرف نتاعو غادي نضربوا الحرف في الحرف 3 فوا وغادي نحصلوا على لو فوليوم. بالنسبه للباراليليبيبيد، بالنسبه للمتوازي المستطيلات، يعني خصنا نعرفوا لا لونغور اللي هي الطول، ونعرفوا لا لارجور، ونعرفوا لا هوتور. هادو كنضربوهم بعضياتهم. دونك ان ال كبيره فوا ال صغيره فوا اش، هكذا غادي نحسبوا لو فوليوم نتاعو. بالنسبه للسيلندر اللي هي الاسطوانه، خصنا نحسبوا المساحه نتاع القاعده وكنضربوها في ارتفاع. دونك عندنا بي فوا ار فوا ار، هذه كتمثل لنا لا سيرفاس نتاع لو سيركل ولا لا سيرفاس ديال لو ديسك، وكنضربوها في لا هوتور اش نتاع السيلندر. بالنسبه للاسفير اللي هي كره، مثلا بغينا نحسبوا الحجم نتاع كره، دونك عندنا 4 فوا 4 sur 3 فوا بي فوا ار. دونك ار فوا ار فوا ار فوا 3، دونك 3 على 4 بي ار اس ار كيوب. دونك دابا هنايا غادي نحاولوا نعاودوا نطبقوا هذا الشيء في هذا الاخر. دوني ليكسبرسيون دو فوليوم كوريسبوندون ا شاك فورم. بالنسبه للو كيوب شنو قلنا كنضربوا لو كوتي فوا لو كوتي فوا لو كوتي او بيان كوتي على بيسونس 3. بالنسبه لو سيلندر عندنا خصنا المساحه نتاع القاعده هي بي فوا ار فوا ار فوا اش اللي هي الارتفاع، ولا بغينا نكتبوها بصيغه اخرى بي فوا ار كاري فوا اش.
دونك هذه هي لا فورميل خصها تحفظ عن ظهر قلب اللي غادي تساعدنا باش نحسبوا لو فوليم نتاع السيلندر. لو باراليليبيبيد اللي هو متوازي المستطيلات، دونك ال كبيره فوا بوتيت ال اللي هي لا لارجور فوا اش اللي هي لا هوتور. دونك هكذا كنحسبوا لو فوليم نتاعو. لو فوليم د لا سفير، دونك الا بغينا الحجم نتاع لا سفير كناخدو واحد 4 sur 3 وكنضربوها في R fois R fois R. Donc c'est-à-dire R fois R fois R est égal à, et donc 4 sur 3 fois R à la puissance 3. Donc هذه هي la méthode pour calculer le donc fois pi. Donc هنايا نسيت بي، كنشوف شي حاجة ناقصة، donc fois pi ضروري بي. donc voilà بالنسبة لهاد غادي نديرو واحد لا بتيت ابليكاسيون mesurer les dimensions d'un cylindre de votre choix et calculer son volume. إذا هنا غادي نرسمو واحد لو سيلندر، واحد الأسطوانة، وغادي نحسبو لو فوليوم نتاعها وغنطبقو لا ريغل. دونك هنايا إلا بغينا نحسبو لو سيلندر لو فوليوم نتاعو شنو غنحتاجو؟ غنحتاجو لو رايون. إذا ار مثلا غنحتاجو ار نديرو 5 سنتيمتر باغ اكزومبل، وغادي ناخدو لا هوتور ايت ايكال 10 سنتيمتر. إذن هاد لو سيلندر هذا إلا بغينا نحددو لو فوليوم نتاعو دونك غنطبقو لا ريغل. دونك شنو قلنا بالنسبة للسيلندر؟ إذن بي فوا ار فوا ار فوا اش. إذن بي عندنا 3.14 هذه ثابتة معروفة. ار عندنا 5 دونك 5 فوا 5 فوا اش اللي كتساوي 10. دونك نديرو ان ابليكاسيون ونلقاو لو فوليم باش لو سنتيمتر كوب. دونك غنديرو ابليكاسيون نيميريك ونحسبو شحال لو فوليم نتاع هاد لو سيلندر. دونك هنايا عندنا 3.14 multiplié par 5 multiplié par 5 multiplié par 10. دونك هاد لو سيلندر لو فوليم نتاعو 785. دونك نتايا عاوتاني حاول تاخد واحد لو سيلندر ديفيرون اللي عنده ابعاد مختلفه et tu dois calculer le volume نتاعو. Donc le volume d'un solide de forme géométrique simple se mesure par déplacement d'eau ou se calcule à partir d'une forme mathématique. Donc شنو قالوا لينا هنا؟ قالوا لينا هنا الا بغيتي تحسب لو فوليوم نتاع واحد لو سوليد، اما كتستعمل لو ديبلاسمون نتاعو في الماء لي بروفيت كما شفنا لا سيونس بريسيدونت، اولا كتطبق اون فورميل ماتيماتيك سي لي بوسيبل. بحال مثلا باش ما مثلا عندي واحد الشكل هندسي بحال هكا، مثلا طروادي بحال حجره، هذا واش غادي نطبق عليه اون فورميل ماتيماتيك؟ هنا ما غاديش نستطيع. الحل نتاعي هو نستعمل لا بروفيت كوم نو زافون ديجا في لا بريسيدونت سيونس. اما الا كان عندي واحد لا فورم جيومتريك وعندي الابعاد نتاعها فما نحتاجش انا نستعمل لي بروفيت. دونك مباشره غادي نحسب ونطبق لا ريغل ماتيماتيك لا فورميل ماتيماتيك كي كالكول لو فوليوم نتاع هاد لو فورم جيومتريك. اذا هاد لوصول. دونك هذا هو الموضوع ديال لا سيونس. هذا موضوع رياضي بطبيعه الحال. لا بروشين فوا اون فوا فوار لي زيكزيرسيس كونسيرنون هاد لا لوسون اللي شفنا منذ البدايه.